بالسلامة يا ربي. الله يجيب السلامة يا رب. السلامة. لا حول ولا قوة إلا بالله. هاد الدوار مسكين ماتو فيه بزاف ديال العائلات، والمشكلة كأعضاء هو أننا مكاينش لي نقدهم، وهما من البارح نضرب الزنزال تقريبا مع 11 ديال الليل، والله ما عرفت، والله ما عقلتش من التوقيت، حيت بنادم كلشي داخل ضرب هاد الزنزال. الله يحفظ، الله يرحم اللي ماتوا، والله يرحم حتى اللي بقى، والله يرحمنا جميع المسلمين. ولكن الكارثة العظمى ما الناس باقين تحت الأرض ومازال ما كاين اللي ينقذهم. شتي الدوار ما كاينش، كاينين رجال السلطة مساكن كيديروا المجهودات ديالهم، ولكن الدوار جا فواحد البلاصة منعزلة، هي كاين الطريق، ها هما السلطات كيديروا خدمتهم، ولكن لا اله الا الله. الدوار مبني بالحجر والتراب والحيوطة كبار، وبنادم كيكون بعد 3 متر و 4 متر ديال التراب، والطاكسات ما كاينش فين يدوزو باش يوصلوا لهاد البلاصه، لان الطريق مسدوده بواحد الحجر كبير بزاف. حتى الطاكسي الا جات خاصها واحد 4 سوايع ولا 5 سوايع تقريبا غير ديال الخدمه، وخاصو يكونوا المعدات كثار بعدا باش يقطعوا الطريق. كيجيو من واحد الطريق كبيره من هنا ولكن بعيده، كيمشيو عاوتاني وكيجبدوا على الجبل عاد كيمشيو، ولكن الطريق القريبه هي هذه اللي جايه من لتحت، جايه من هنا، من هنا تقريبا من هذاك الدوار التحتاني، ولكن سي دوماج مسدوده، ما كاينش منين يدوزو الناس. والله يرحمهم وصافي، هادشي اللي كاين. لا حول ولا قوه الا بالله، انا اليه وانا اليه راجعون. Stellen,